اليوم هو يوم الافتتاح للدورة الرابعة للمهرجان الدولي للشعر الشعبي بدوز. أولاً سنبدأ بكلمة مدير المهرجان السيد عز الدين بالطيب، فليتفضل. مشكور. مرحبا بكم، كل عام وانتم حيين وخير، كل عام الشعر والشعراء بخير. هذه الدورة حقيقة ما كانت ربما لتنجز لولا جهود الخيرين، نذكر منهم سيد معتمد دوز الجنوبية أو دوز الشمالية، سيد هو معتمد دوز بصفة عامة، والسيد والي بلي مشكور، والأستاذ زين العابدين محمد زين العابدين وزير الشؤون الثقافية. هذا ربما ما جرى وما ساعد على إنجاز هذه الدورة. المغرب سواء كان من الجزائر سواء كان من الأردن أو من غيرها، كل دول شقيقة، أنتم حللتم أهلا ونزلتم سهلا بين أحبتكم بين أخوتكم بين أهليكم، لكم فيها ما هو أيضا لكافة أبناء معناتها دوز، لكافة أبناء بلي. مرحبا بكم مرة أخرى، إن شاء الله الدورة تكون جيدة إن شاء الله. هذا الشعر كبير اللي تشرف شخصيا بحضور يعني الدورة السابقة وهذه العقارية الجميلة جدا التي كانت يعني بإسهامه وبمبادرته وبحضوره. إن شاء الله دوز دائما يعني متفوقة، دائما متألقة، دائما يعني مرفوعة إلى الأعلى بهذا المد الحضاري والتاريخي والشعري. نتحدث معهم كلمات طيبة ونتمتع بالشعر نتاعهم. أرسم ولدي نجعو حيوانا وعيش بلوانا، غطي وديانا وبطنانا، وزيد ارسم عبد وفرسانا، لحقوا البل لقوها في ربضة وعتل، وتزهر بساتينة من عيوني الزوز، وانغرد البلبل على دوز الأشجار، أخل قلبي لجلها مثل حاووز، ودور به دورة مضامين وأشعار، وصب له من دم قلبي زعم الجمل ومن تعلى فوق، قاعد وما زالت الصيدلية والسوق، 10 سنين فاقد سوق ولا منها روح قفته مملية، خلاه سوق وقفته وحقوقه ووقف في باب الخشب وتهيئ. كان الحدث أكبر من خيال، قطع قلع اجتف حارب، المستحيل بالمحال. سلام يا تونس الخضراء مرفوعة الشان والقدرة، سلام يا تونس الخضراء مرفوعة الشان والقدرة، عروسة البحر والصحراء اهدنا كشواك وتحياتي، هبت عواصف عاتية في دمي، فاضت بحور الشعر خطت همي، طعم المآسي مرار، طعم المآسي مرار والف فمي. كلمة رجالها صبحة تتعدد، التركة كتلة نار والظلم فيها تبدد، ما بقت قوة ولا جاه ولا زين، جواب مردد حلف صهيون وأمريكا، يقولوا على العروبة انصدد، عدد وزيد عدد، أحصي المفقودين عدد، طارق سبتم ليليا وين جنوبنا والجولان عدد. تايح في الندم سواح، ما زلت في ترحال ما روحت، هايم بحلمي في زمن الأشباح، متكيه لكن غلطي صرح، وفزعت حالي ذاك يا صلاح، لا حد لبى السوت باللي صح، جاني الصدام والوطن قال لي الراح. نعدد الكلام تايح في الندم سواح، ما زلت في ترحال ما روحت، هايم بحلمي في زمن الأشباح، متكيه لكن غلف الزعت حالي ذاك يا صلاح، لا حد لبى السوت باللي صح، جاني الصدام والوطن قال لي الراح. لم نعد من بتسمري وعود الصمت وين الريم يمدد في جيده، وين الرمل ممدود البلد.